احكي له بابا، ايش شفتي على التيك توك؟ احكي له. شايفين يعني أنا ما بعرف أمسكه عشان في هم قهوة ايش بتحط على ايده؟ ولحظة بابا ايوه ترسم قلب. ايوه. يعني هي ما بتحسن تمسك القلم، فحطت رباطتين على ايديها قام صار يمسك مع القلم. عرفت؟ ايش رايك نجربه؟ ايه روحي جيبي رباطه وتعالي كده. يلا جيبي رباطه وتعي، رح نفك الرباطه اللي على شعرك. تمام. بسم الله. شوف تفاحه. طلع شو صوت، تعرف تمسك القلم؟ واو بتعرفي تكتبي لي اسمي؟ لا تعي ترسم قلب، ارسمي قلب. تعي تلون القلوب يا ميرا.